بعد ما غيرنا لا دات اللي هي 31 12 2016 نغيرو هنايا في لا دات تاع تاع ابارتير دو نديرو مثلا لو برومي 4 2016 حتى لو 34 2016. شوف واش صرا انه عطاني nombre d'enfants vaccinés par le BCG في لا بيريود دو 1er افريل حتى ل 30 افريل. نروحو بعد من هذا نحوسو هنا في لونفون في البي سي جي في موا دافريل نحو ان انفون هذا الاول لي دو زونفون هذو عقلو كانت 61 لي زونفون هذو زوج نحو ان انفون نقولو له بي سي جي واللونفون اللي تحته نحو له خاطش نحو له طوازيام نحو له اوتوماتيكمون كلشي تسانكرونيزا 60 60 60. هنا تبان بلي نحينا واحد نعاودو نرجعو واحد هاو طلع في بي ولينا رجعنا نعاودو نرجعو هذا يعني لاكس هاو 60 نعاودو نرجعو هذا هاو 60 يعني توت اونفون. دونك هاد لونفون نديرو له الفاكسان تاعه لو 11 4 باغ اكزومبل لو 11 4 2014 11 4 2016. هنا يا هل ترى يخرج لينا هنايا هنا خرج لينا بصح سي فو كون تجيو في لاكت فاكسينو في لاكت فاكسينو يعني ما عندناش واحد زاد عندنا من 24 بدا النوفو كالوندري وحنا عطينا الكارت هو يحسبه. هنا علاه يقول يعني الانسان اللي سيزي يكون عنده فكره واش راه يسيزي يعني با مال دو جون راهم دايرين واحد ليزاجون تيزي يعرف يسيزي غير يسيزي ما يعرفش يعني لا ميثود ولا الكالوندري كيفاه يمشي ولا هذاك علاه فير اتونسيون في لي جون اللي تخليهم يعمروا لا فاكسيناسيون. هنايا كون نديرو لونفون بلي فاكسينا شوف فاكسينا في الموا دافريل نديرو ل 24 ولا نديرو ل 30 افريل 2014 واش يطلع 60 نعاودو نرجعو نديرو غير انويلي هاديك لا بروسيدور يرجع 60. واش معناه يعني توت اكت تسجل ولا توت اكسيون تخدم تتسجل. نروحو بعيد درك شويه نروحو للموا دوت الموا دوت قال في اوت واش صرا كون فاكسيناسيون قدامنا نطرح واش صرا كون فاكسيناسيون. علاه تحولت انا زيرو خاطر ما كانش من برومي اوت 34 ما كانش. واش غادي يصرا في الكاتوت يعني بي سي جي بيان سور الفي بي او بيان سور بصح غادي يدخل ثاني تاع الفي بي يدخل الهيب اللي زاد في افريل بعد 2 موا يدير يعني في جوان يدير البونطافالون 1 في اوت يدير بونطافالون 2. ها راح نشوف كي نديرو اوكي ها هنا شحال من انفون دار بي سي جي يقدر يكون هنايا لي زونفون اللي زادو في جويي في جوان في ماي في افريل حتى زاد في جونفي حتى وين زاد في جونفي واحد زاد في جونفي جا دار الفاكسان تاعه هنايا ما يدخلش باش ما نديكمش اون ايرور خاطش ما عندناش انفون زايد في جونفي. واش تا هذا نحسبو هذاك تاع في جونفي نحسبوه في لونسيان كالوندري اللي ديرو ليها فيشي سبيسيال ليها كيما هاك ما عدا البونطافالون تنحوهم تحسبولهم. نخلي لكم العفسات كيف تخدموا هذا. درك يهمنا حتى اللي داروا ليباتيت دار الفي بي اللي داروا البنومو 1 و 2 امين البنومو يتمشاو مع بعض. حتى هو اللي كنت حكيت لكم قبل هاد لاباز انا ديتها غير من واحد لاباز قديمه وبدلت فيها درت موديفيكاسيون باش نفيريفي لي زاكت. انا ماذا بيا جمع عليهم معايا يعطوني فرصه
ويتكرموا عليا يعطوني une base de données. يا خويا ما سحقتش، ما تعطينيش les noms، ما تعطينيش les noms، اعطيني غير la date de naissance ولي زونتيجين ولي فاكسين اللي دايرهم، حتى الار2 معليش. هنا خاطش تقدروا تجيبوا لا باز دوني من اكسل، من اكسس، من اي بي انفو. اي بي انفو يقدر يدير ليكسل. كاينه ميثود مانيش حاصيها مليح، فيها دي باز تكوبيها، تسوفغاردي لا باز تاعك اون دي باز، تدخل ليكسل ودير اوفرير، تحوس على لا باز هذيك في لي بي انفو وتخرجها كيف راك مسميها وتخرج لك في ليكسل. نرجعوا لاكت فاكسين. لاكت فاكسين هنا صار كي راه عرفناه، دركي شاك موا غادي يخرج لك كيما هاك. هذا هو الطابلو يطلبوه منا، كون نديرو ابيرسي تخرج الطابلو تاعك. هذا هو، من بعد إذا كان شي حاجة تزاد منا ولا، هذا هو الطابلو تاعك. باغي تخرج لو موا دو نوفمبر، بليتو دو سبتمبر. واش صرا في موا دو سبتمبر كيف مع غير تبدل موا دو سبتمبر. دركي غادي تسولوني تقولي لي ودي حنا موا دو لاكور 2016 كاع ولادها تقريبا فسدناهم، كون نخلو غير 2016 هنايا، ما عندناش 2017 هنا، ما عندناش 2018 هنا. صح، نخليكم ترجعوا منا من الجنب منا، من الجنب ها وين هنا نحط لكم اون ليست تاع لي ديبي دو موا، وهنا لا فان دو موا 1 2016 31 2016. هنا واش معناها؟ يعني نقدروا هنايا نغيروا لاني تاع الحساب، بصح ماذا بيا شاك كورت ديروا لها فيشي وحدها. نديرو ريبرتوار فيه قال 2016، هذه 2017، هذه 2018 يا راح. بصح نعطيكم اكزومبل كيفاه تموديفو هذه. صح انا عطيتكم 2016، هنا برك نبدلوها. هنا دير 1 2016، هنا عوض 2016 تبدلها ب 2017. بصح هنايا كون نعود نبدلوها كل وحده بوحدها كيما غادي تغبلنا. واش نرجع هذيك 2016، ما عليك دير كونترول اف. تعرف لا تظهركم كونترول اف ولا ما تظهركمش؟ كونترول اف رومبلاسي، يعني كونترول اف هي ريشيرش 2016 في الريشيرش، 2017 في الرومبلاسي، وتقول رومبلاسي تو. درك شوفوا هنا كاع معايا مع بعضكم، شوفوا هنا مع بعضكم، شوفوا هنا وشو هنا يقعد كيما، شوفوا هنا وشوفوا هنا. رومبلاسي تو كلشي تبدل 2017. يقول لك اكسا لا تيرمين لا ريشيرش اي افكتوي 25 رومبلاسمون، ودير اوكي فيرمي وتبدل هنا. قال من ماي حتى 31 ماي واش درنا؟ يعني في 2017 on a فاكسيني في ذاك الوقت بي سي جي غير 7. وشحال فاكسينينا من واحد اون هيباتيت، اون في بي او، في بي بليتو. يعني غادي يتغير لكم، غادي تشوفوا ان شاء الله. درك نمشيو لا تروازيام في اللي تقول دونك اسمحوا لي هنا نرجعوا نبدلو 2016 باش ما كونترول اف ونرجعو 2016. كاع 2017 رجعها 2016. نشوفو شحال تاع لا روبريك ونبدلو من 2016. اوكي فهمي. نرجعو لهنايا السيبور اللي سلهنا الوزارة ديرنييرمون، سلهنا واحد في سبتمبر، وإيرجونس و دون لي ميور ديال يبعثولنا منا، قال خرجوا لنا من لي دون. هذا نفسه تقريبا هذا، شوفوا لا ديفيرونس هنا. من بعد نشوفوها من بعد ان شاء الله، خاطش لا فيديو غادي تحبس، من بعد نشوفو.